السلام اعزائي المشاهدين، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. مع رضا ديما الجديد، غنوريكم واحد dégradé كيفاش تخدموا dégradé ب zéro mousse. نوريكم شي طريقه اليوم ساهله ان شاء الله. ما تنساش اخويا اللي اول مرة كتشوف قناة كوافور رضا شبرك تخلي واحد j'aime متابعه باش يوصلك كل جديد ديالي. نبداو كيف ما كتشوفوا. اول خطوة كندير مشيطه صغيرة كنمشط بها الشعر وكنعبر ديما ايدي هنا، صبعي ديما كيكون هنا باش كنشد العبار. ضروري العبار، خاصك تشد العبار، هذه كتشد لك العبار ديال الايد. كيف ما كتشوفوا هذا غيضرب الموس. ملي كنبغي نضرب الموس اشنو كندير؟ كنخدم الصبع، كنخدم الصبع وكنخلي هادشي اللي غنضرب بالموس، ما تخدموش الشاو. نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا كتستافدوا من الهضرة ديالي وكنوصل لكم داكشي اللي كتكونوا نتوما محتاجين. كيف ما كتشوفوا ضربت ال zéro، دابا غنقلب ال tondeuse، غنفيني هاد البلاصة هادي باش من نضرب الموس ما يخرجش ليا خط، حيت كاين بزاف ديال الدراري كيهضروا معايا كيقولوا لي راه كيخرج لينا خط. المهم هو هاد الخط ان شاء الله ما غيبقاش يخرج لا خدمتي هاد الخدمة. كندير رقم 0.5، 0.5، وديما كنوصيكم الدراري تخدم ضربه حدا ضربه، والظهر ديال ال tondeuse ديما يكون لاصق على الراس، ضربه حدا ضربه. وشوفوا ال zéro كيفاش غيتهرس، غيتهرس بطريقة سهلة، تبعوا معايا. كندير 0.1 ولكن كنخدم غير لتحت، ما كنطلعش في هذاك 0.1، ما كنطلعش بيه عاد 0.5، حيت كاين بزاف كنقول ليه راه هذا هو العبار. ملي كتشد العبار ما كتطلعش عاد رقم واحد اخر، تما كتبدا تتعلم ال dégradé. ونتمنى ان شاء الله كاملين تستافدوا من الهضرة ديالي وتفهموني شنو بغيت نوصل لكم. كيف ما شفتوا درت صفر، كيف ما شفتوا درت 0.1، دابا درت ال zéro قد قد، ال zéro قد قد كنهرس بيه داك الخط، حيت داك الخط ديال ال tondeuse الصغيرة راكم عارفين الدراري كيكون قاصح. كيف ما شفتوا الخوت الخط مشى بطريقة سهلة. عاود الفيديو، وهاد الخدمة اللي كنعطيك راه خدمة سهلة اخويا، غير تبع. كندير الرقم 1.5، 1.5 الخوت. كيف ما درت 0.5 غندير 1.5. راه دابا سهلت عليكم القضية، كيف ما خدمت 0.5 غنخدم 1.5، ضربه حدا ضربه، وكانت راسي وديما الظهر خدام الخوت. اللي بزاف ديال الدراري كيقولوا لي ما كيخرجش ليا ال finition مزيان. كندير رقم 1، كنهرس داك الرقم ديال 0.5 اللي درت الاول، اللي درت الثاني من مورا ال zéro، كنضرب ضربه حدا ضربه. وكيف ما شفتوا الخوت الحسانه بدات كتهرس، ولكن باقي خاصها شوية ال finition. دابا كندير رقم 0.5، 0.5 كنفيني الحسانه، كنبدا نفيني هذاك بعدا هذيك كيف ما كنقولوا حنا كنبداو نقيو ال dégradé. دابا ملي كنعطيها 0.5 كتبدا تنقى ال dégradé وكتفينا. كيف ما كتشوفوا الخوت وخدمه ساهله. عاود الفيديو، حفظ الارقام، حفظ الخدمة، راه غتطبقها، كون اكيد غتطبقها. وديما خدم بالقنت ديال ال tondeuse باش تسهل عليك الخدمة. ماشي كنقول لك خدم بالقنت ديال ال tondeuse صافي تخدم بها كلشي، حتى كتضرب بال 0.5 وكتفيني بها. دابا كندير 0.3، كندير 0.3 وكنفيني الدراري غير لتحت، ما كنطلعش الفوق، كنبقى نفينيها لتحت باش نبين الحسانه مفينيه مزيان، حيت هذاك ال finition اللي كيكون لتحت هو اللي ما كيخليكش تطلع ال finition. دابا كندير رقم 0.1 صافي وكنفيني الحسانه ديالي. وكيف ما شفتوا ال dégradé كيفاش طلعت الخوت، شي حاجة مزيانه. دير j'aime، دير j'aime، دير j'aime. دابا غنطراسي les tours d'oreille. كيف ما كتشوفوا ما كندخلش ديما، غير كنحدد الدراري، ديما ال tour d'oreille غير حدد. كيف ما كنخدم بالموس هذاك ال traçage راه عطاني. دابا كنتبع غير على ال traçage اللي خدمت بال tondeuse الصغير، ضربه حدا ضربه الخوت. حيت كيف ما كتخدم ضربه حدا ضربه في الحسانه، حتى في الموس غتخدم ضربه حدا ضربه. وكيف ما كتشوفوا كنتكي الموس وكنخدم، ما كيخرج ليا لا خط لا والو. هذاك ال finition ديال ال zéro اللي وريتكم. راه ما كيخرجش لك الخط، وفينيه مزيان راه ما يخرجش لك الخط. وهرس بهذيك التهريسه اللي عطيتك 0.1 zéro قد قد غيتهرس لك الخط، حنت لا ما درتيش هاد الخدمة هادي غيقدر الخط ما يتهرش لك. راه كنعطيك خدمة باش الخط يجيك ساهل في التهراس. واللي استفد من الفيديو الخوت ما تنساوش تخلي واحد j'aime، واللي ما مشاركش في القناة يشترك في القناة باش يوصلوا كل جديد ديالي. وكيف ما شفتوا الخوت dégradé كيفاش خرجات، dégradé زوينة ونقيه، واللي عجباتو يخلي لنا التعليق ديالو. راه التعليق ديالكم، راه التعليقات ديالكم الخوت هما اللي كيحفزونا وكيخليونا نزيدو نعطيكم فيديوهات.